لليوم الثالث على التوالي وصل المصريون تدفقهم على مقار القنصليات المصرية في برلين وهامبورغ وفرانكفورت للإدلاء بأصواتهم في الاستحقاق الأهم والأخطر من خارطة الطريق التي سوف تعبر بمصر من المرحلة الانتقالية إلى مرحلة الاستقرار والبناء. اليوم الثالث للعملية الانتخابية، أعتقد توافد العشرات من أبناء الجالية المصرية في ألمانيا، سواء على السفارة في برلين اللجنة الانتخابية الأولى أو القنصلية العامة في فرانكفورت أو القنصلية العامة في هامبورغ، لا دليل على حرص المصريين على تحمل مسؤولياتهم والإدلاء بأصواتهم في هذا الحدث الهام والاستحقاق الانتخابي الأهم في إطار تنفيذ خريطة الطريق. فيما تصدرت الانتخابات الرئاسية المصرية وسائل الإعلام الألمانية منوهين على أحقية كل مصري مسجل بقاعدة البيانات الإدلاء بصوته، وهي إجراءات استحدثت لمشاركة كافة المصريين في العملية الانتخابية. هو دلوقتي الموضوع بقى أسهل بكتير، عشان الأول كنا المفروض نسجل قبل الانتخابات، ودلوقتي الواحد ممكن يجي بالباسبور أو بالرقم القومي على طول وينتخب. في تقدم في اللجنة نفسها، جوه اللجنة من آخر انتخابات، وإن الحاجات بقت إلكترونيك، بقوا بيعملوا الباسبور بقى فعلا بنستعمله، مش لازم نطبع قبل كده ونسجل نفسنا. وقررت على الأساس ده، يعني شفت برنامجهم الانتخابي يعني، وقررت على الأساس ده. هو طبعا الحضور اليوم ده واجب وطني على كل مصري موجود في أي مكان، سواء في الداخل أو في الخارج، لأن ده استحقاق إحنا حاربنا عليه سنين طويلة. مصر بتمر بمرحلة دقيقة جدا في تاريخها، ولازم نختار الراجل المناسب اللي يقدر يعرف تفاصيل المرحلة وحساسية الموقف اللي بتمر بيه مصر. المصريون يسيرون على نهج خارطة الطريق بإرادة وتصميم وسط تحديات واستحقاقات كثيرة تواجهها الدولة في المرحلة القادمة، وإرادة فولاذية لتخطي تلك التحديات للوصول بمصر إلى مرحلة الاستقرار والبناء، شاء من شاء وأبى من أبى. إيمان البكري، التلفزيون المصري، برلين. المصريون يسيرون على نهج خارطة الطريق بإرادة وتصميم وسط تحديات واستحقاقات كثيرة تواجهها الدولة في المرحلة القادمة، وإرادة فولاذية لتصل بمصر إلى مرحلة الاستقرار والبناء، شاء من شاء وأبى من أبى. إيمان البكري، قناة النيل، برلين.